يجي الصياد ويقول لك المكنه اول ما اشتريتها كانت سريعه جدا، يا دوبك طلعت بيها طلعتين والمكنه بدات تتقل معايا، او يقول لك المكنه وقفت لا بتتحرك يمين ولا شمال. السبب حضرتك خليك معانا في الفيديو ده، افهم الصح من الغلط. المكنه من اول ما تشتريها لغايه ما تقعد معاك فتره طويله على نفس الكفاءه هتعمل ايه؟ تابعونا في الفيديو. بياع الطيب احمد شرغوش. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعين جروب احمد شرغوش وقناه احمد شرغوش لتعليم مؤسسيات مهارات الصيد، اهلا وسهلا بيكم، وحشتونا. موضوع النهارده مهم جدا، لان مفيش صياد فينا ما عندوش مكنه صيد، ومفيش صياد فينا ما بيعملش صيانه ويدفع في مكنه الصيد بتاعته. سبب الفيديو ان جالي واحد قبل كده وقال لي المكنه وقفت وكانت سريعه طياره مع اني بغسلها على طول وبنضفها. سنيت شويه كده وقمت باصص له، بتغسلها؟ طب كويس، ازاي تقف؟ هنا الكلام. في ناس فهمتك معلومه غلط نتيجه نقص الخبره، ان المكنه لما تغسلها تحطها تحت الحنفيه. طب انت عمرك شفت المكنه اداه وتروس؟ عمرك شفت عربيه او طياره او مشروع فيها موتور بيتغسل تحت الحنفيه؟ طبعا غلط، وهو ده اللي بيخليك تبوظ مكانتك. طب هنعمل ايه؟ بسيطه جدا، وابعد عن اي معلومه بتتقالك. حط فازلين، حط زيت شعر، حط زيت اكل، كل المعلومات دي هتأدي لنتيجة عكسية جدا جدا جدا، وهتخليك في الآخر تشتري مكنة تانية. يلا بينا، بسم الله الرحمن الرحيم. مكنة الصيد ازاي أول ما اشتريها أفضل محافظ عليها. الفيديو مش هيطول مني، ولكن المدة القصيرة اللي فيه كلها كمية معلومات. ما تجريش الفيديو وفي آخر الفيديو اطلع منه هتلاقي نفسك فهمان كويس جدا. دي مكنة صيد بخلاف نوعها، تكوينها، سعرها، حجمها. الكلام اللي انا هقوله ينطبق على جميع مكن الصيد اللي عندك بمختلف انواعه واسعاره واستخداماته، سواء بوبينج، سواء ترولينج، سواء جيجينج، سواء مكن بيت كاست او كونفنشال او سيرف كاست او تصيد. مكنة الصيد اول ما بتجيبها حضرتك بتبقى سريعة. طيب، اول حاجة عايزك تعملها معايا، المكنة فيها مسامير، صح؟ صح. وبتلاقي العجلة دي متحركة جراية ولهلوبة. طيب، المسامير دي حديد ولا ستانلس؟ أغلبية المكن حتى لو كان غالي هتلاقيها حديد. المسامير الصلب والستانلس في المكن اللي أسعاره غالية جدا، مش الغالية جدا اللي مبالغ فيها، لا، مكن معتمد واسعاره عاليه جدا، عشان ما تروحش تجيب مكنه متغليه عليك سعرها وتقول انا جايبها غاليه فمساميرها اصلي. تمام؟ هعمل ايه؟ حاجه من الاتنين. هجيب حاجه ابسط حاجه، يا شمع يا صلصال. هسد مسام المسامير كلها. المسمار، اوضح الكاميرا اهو، خلاص. المسمار ده اول ما تطلع طالعه اتنين هتلاقي ميه البحر طالته وصدى. طب ليه انا عايز احميه؟ لان هيجيلك يوم عايز تفك المكنه وتصيد. افك انا بسهوله ولا اقابل مشكله غير المشكله اللي حضرتك جاي فيها؟ يعني لو ودن زي دي مسمارها صدى وانت اهملته، اجي انا اغير ودن او اغير جرايه عشان تبقى متحركه او ازيت الرومانبيل اللي تحت الجرايه، افك ما يتفكش، اطرم السن، اكسر الودن. دخلنا بعد الودن في مشكله اكتر، وهي ان نغير مقاب كامل. فحضرتك اول ما تشتري مكنه هتقفل لي جميع المسامير دي شمع عادي من الشمع اللي بنولعه لما النور يقطع، تسيحه عليه تقفله، او حته صلصال.
كده حمينا المسامير من الصدى. وكل ما يتشال الشمع او الصلصال هتعيده تاني. اول نقطة هتفضل محافظ لي على المسمار بزهوته وبلمعته، افكه بمنتهى السهولة لو احتجت. نيجي لحاجة تانية، دي مكنة صيد. المكن الحديث اعتمد على الرمن بالله، يعني السرعة. الرمن بيل ضد المية، يعني طول المية يصدي. والمكن السريع كله رمن بالله سرعة، لأن الرمن بيل بيخفف ضغط اللي داخل على الترس من 40 ل 45%. عشان كده تلاقي المكن اللي فيه رمن بالله ياما في قوة عالية ودراج عالي. عشان كده ممكن تلاقي مكنة الدراج وفي الدراج فيها رمن بيل، وده يزود السرعة ويخفف الضغط. طيب حضرتك بتاخد المكنة تشتريها، تبقى سريع. اطلع البحر، برجع من البحر قالوا لك اغسل المكنة. اكبر غلط. المية هتخش تحت الرمن بيل، المكن كله هيصدي. هنعمل ايه؟ هو ده لب الفيديو. ولكن عايز اقول لك حاجة، المكنة بيبقى عليها شعر او بريد نايلون او ذكر او بريد، ده لازم يتغسل. خلينا نبدأ من فوق وانا نازل على تحت عشان الفيديو يبقى مفيد. ارجع من الصيد، خدت الجزء ده اللي هو فيه البريد او النايلون او الدكرون او الشعر، سقطته في ميه او سيبت عليه الميه فتره كبيره، مش تشطفه وخلاص، لان شطفك ليه وخلاص طال اللي بره واللي جوه لسه فيه ملح. فالافضل تنقع دي في ميه من 10 ل5 دقايق، ربع ساعه، بحيث الميه تتغلل فيها. خلصنا المرحله دي، ركز معايا. اكبر غلط ان انت بعد ما طلعتها من الميه تقوم حاططها في المكنه تاني. ليه؟ هقول لك ليه بمنتهى البساطه وبالبلدي، عشان المبتدئ والمحترف فاهمين معايا الكلام ده، والمبتدئ يفهم. لو انا غسلت الجاكيت او التيشيرت ده هتلبسه على طول؟ طبعا جواه ميه. حتى لو طالع من فول اوتوماتيك هيبقى محتاج يتهوى مندي، عشان محدش يقول لي احنا عندنا غساله في الاوتوماتيك. يبقى انا هسيب الحله دي لما تصفي الميه اللي فيها، واحس ان الميه كلها نطرت من النايلون او البريت او الدكر. خلصت الجزء ده، فاضل حاجه صغيره هنا واضحه كده، مجموعه الدراج بتاعت المكنه. يعني ايه مجموعه الدراج؟ يعني اهم حاجه في المكنه اللي بتلف كده، وكل ما اقفل اتقل على المكنه. مجموعه الدراج دي فيها سوسته، هشيل السوسته كده وهكب مجموعه الدراج احطها في ايدي كده، وما تخافش اعمل زيي عادي. مجموعه الدراج دي كل بين معدن ومعدن محطوط ورقه تفلون زي كده، تحس ان هي زي القماش. ليه؟ عشان تمنع التصاقه في بعض. عشان كده الدراج بيبقى تفتح له يلف، تقفل عليه يزيد القوه. لو سيبنا الميه هنا هيحصل صدى، وبعد ما يحصل صدى الدراج يلزق في بعضه، اجي افتح النجمه والف الحله مفيش دراج. هعمل ايه؟ هقول لك تعمل ايه. هتطلع مجموعه النجم دي والورد، وتحط الماده اللي هقول لك عليها دلوقتي، والخلطه دي هخليك تعملها بمنتهى السهوله. ركز بقى معايا في اللي جاي. بس هنجيبه جاز ابيض، ولو ما توفرش ابيض هنجيبه جاز من اللي عليه زيت، بكميه متساويه، وزيت مكن. واحد هيقول لي اجيب منين زيت المكن؟
هتروح عند اي حد بتاع مكن خياطه وتقول له عايز ازازه صغيره زيت مكن مش غالي. ليه زيت المكن؟ لانه اخف زيت موجود. عفوا. ما توفرش زيت المكن معاك، هتجيب زيت عربيات. اي واحد صاحبك او اي حد تعرفه خش قول له عايز شويه زيت عربيات، ولكن يبقى نضيف بدون شوائب. اوعى تجيب زيت وسخ او عليه شوائب. وخلي بالك كويس جدا، الناس اللي تقول لك افتح المكنه واملاها شحم اكتمها، انت كده بتبوظ المكنه. كتر الشحم يضر المكنه. الناس اللي بتقول لك فازلين، غلط، يبوظ التروس. الناس اللي بتقول لك اغسل الحله والمكنه تحت الحنفيه، اكبر غلط، بتقف المكنه والرمانات بالبلي كلها بتبوظ. عملنا الخلطه بتاعتنا، نرجع تاني لمطرح ما كنا واقفين مع الورد دي. هجيب الحله بعد ما نشفت، افتكرنا المرحله دي اللي كنا واقفين عندها زي الفل. هجيب ابدا بورده تفلون، احطها ونقطه من الخلطه بتاعتي اللي هي الجاز وزيت مكن الخياطه او زيت العربيات، واحط واحده معدن والنقطه بتاعتي، احط واحده تفلون تاني، يبقى بين كل ورده معدن ورده تفلون نقطه من الخلطه دي. المكن الغالي اللي بيتباع بألوفات بتنزل معاه مكنه، مع المكنه قطاره زي دي كده، ولكن الخلطه دي انا خليتك تعملها هتديك نتيجه مبهره وتنها متشاله معاك في العيد. بس عشان في معلومات مفيده ما تقفلش الفيديو على كده. نقطه وورده وهكذا لغايه ما اخلص خالص. خلصنا ورجعنا الورد وركبنا السوسته زي ما كان. اجي هنا، انا مش هخليك تفك المكنه خالص، اصبر بقى ما ترجعش الحله. شايف العمود ده بتاع المكنه؟ هو نازل طالع. يعني ايه؟ يعني بيخش جوه المكنه ويطلع. حضرتك هتجيب القطاره دي وهو عامل كده، اقوم مسقط على العمود من هنا نقطه، وانا اخلي المكنه كده وانزل واطلع. وانا بنزل واطلع هتلاقي لما المكنه تعيش معاك فتره طويله بتطلع من هنا سواد او لون غامق، تمسحه كده وتحط نقطه كمان وتنزل وتطلع. خلصنا الجزئيه دي، ركب الحله بتاعتك وكمل. كمل الفيديو معايا. قبل ما ترجع النجمه دي هنا هتحط نقطه كده وتقفل جزئيه الدراج زي ما كان. طيب هفتح المكنه من هنا، سواء كنت مركب الدراع يمين او شمال. المكن النضيف بيبقى محضن على الترس من ناحيتين رمان بلي، من هنا ومن هنا. المكن اللي على قده الشعبي الرخيص بيبقى حاطين من هنا جرافت وهنا جرافت. عشان كده بقول لك خلي بالك وانت بتشتري المكنه، اهم حاجه يبقى فيه 2 رومانبيل حوالين الدراع. هحط نقطه من هنا كده وهشيل الدراع بتاعي برضو واحط نقطه من الناحيه التانيه هنا، يبقى انا دخلت على الرومانبيل وعلى التروس واللقمه والعمود اللي جوه كمان الخلطه بتاعتي، واقوم قافل دراعي زي ما كان. بعد ما ترجع دراعك زي ما كان هتلف المكنه كام لفه كده، هتلاقي المكنه بقت تمام كده. خلصنا؟ لا ما خلصناش، عشان كده قلت لك ما تجريش الفيديو. العجله المتحركه هنا هتحط عليها كمان نقطه من الخلطه هنا وتحاول تحرك بحته شعر تخينه العجله، تخليها تتحرك وتنطر الملح اللي دخلها. خلصنا؟ لا برضو لسه ما خلصناش. هجيب القماشه دي واعوصها من الخلطه اللي انا عاملها وامسح مكانتي كده كلها بالمقب، واقفل مكانتي
وارجعها مكانها. الصيانة دي كل طلعة صيد، ولو كسلت تعملها المكنة هتتعب منك، ولو جربت الطريقة دي هتفضل المكنة معاك زي ما جبتها، زي ما عدى عليها الوقت، زي ما هتلاقيها. اتمنى ان الكل يكون استفاد. لو في اي معلومة انا تحت امركم. اللي استفاد وعايز يشترك في القناة اهلا وسهلا بيه، شرفنا. تابعونا في فيديو جديد. احمد شرغوش، بياع الطيب.